بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. الأصل أن المسلم يجب عليه أن يصوم رمضان إذا كان شاهدا للشهر، والمقصود بشاهد للشهر أي أنه قد وجب الصيام في حقه ولم يتعلق به عذر من الأعذار المبيحة له في أن يفطر. والأعذار المبيحة للفطر هي السفر أو الحيض أو النفاس أو المرض. وإذا حصل للإنسان شيء من هذه الأعذار فإنه ينبغي له بعد رمضان أن يبادر إلى القضاء. وأحوال الناس في القضاء: إن كان قادرا على الصيام ولكن حصل له ذلك العذر أن يبادر إلى القضاء، ويجب عليه أن يبدأ بالصيام. الأول أن يكون مرضا يرجى برؤه، فإذا حصل له المرض في رمضان أبيح له الفطر، لأن الله تبارك وتعالى يريد بعباده اليسر ولا يريد بهم العسر. فإذا انقضى رمضان وجب عليه أن يبادر للقضاء أداء لحق الله وإبراء لذمته. الثاني أن يكون مرضا يرجى برؤه لكنه متأخر البرء، فإنه ينبغي له أن يمكث حتى يزول عنه هذا المرض ثم يقضي. الثالث أن يكون مرضا لا يرجى برؤه، أو أن الصيام أو القضاء يشق عليه، فإنه في هذه الحالة لا يجوز له أن يصوم إذا كان هذا الصيام يؤدي به إلى زيادة المرض ويطعم عن كل يوم مسكينا. أما الحائض والنفساء والحامل فإنه يجب عليهن القضاء إذا انتهى رمضان، لأنهن قادرات على القضاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.